Salam les filles, كي راكم؟ j'espère que راكم ملاح. انا صافا الحمد لله، je vais très très bien. اول حاجه نقول لكم رمضان كريم، تصوموا بالصحه والهنا. وتاني حاجه بغيت نقول لكم سمحوا لي لي في باسكو عندي 4 و 5 موا ما جيت ما درت لكم لي فيديو، ما بنت ما طليت عليكم. غادي تقولوا نساتنا، سي با دو تو الكا، والله كان عندي ظروف غير ربي اللي عالم بها. وبغيت نشكر واحد الشيرات من هذا المنبر باسكو عيطوا وسقساو عليا، عندهم خبر، قول لهم يعطيكم الصحه. ايا وجيتكم بون فيديو جديده تاع لا روسيت دي شوسون اوتون. شوفوا هاد لا روسيت تهبل في رمضان، كومون تري سالي. سيوها ما غاش تندموا، تبعوا لي زيتاب. بسم الله. ندو هاد لا كاسرول ونديرو فيها 2 مغارف كبار، يعني مغارف تاع شوربه تاع دهان ولا تاع مارغارين ولا. انا هاد الدهان اللي عندي تاع عرب دارتو عجوزتي كتر خيرها، نبغي ريحته على بها نطيب به بزاف. نحطو يدوب، ومن بعد ما يدوب لي راح نفرغوه في باسين، نخلطو دو طون زون طون باش ما ينحرقناش، راكم عارفين. دونك نفرغو كيما قلت لكم، وراح نزيد عليه 2 مغارف تاع ياغورت ناتور ونخلط. الياغورت ناتور تقدروا ترومبلاسوه سوا بفرomage فري سوا بتي سويس اللي كاين. حبه بيض ومغرفه تاع خميره الخبز تكون كبيره، انا هنا كان مشمخ شويه لصقت لي. المهم نخلطو ونزيدو نص مغرفه سكر، والملح جو بريفير نديرو بعد لا فارين. نجيب صفايه نغربل الفارينه تاعي باسكو انا في الصيف اون سي جامي تكوز. نخلطو ومن بعد نزيد شويه ملح ونكمل نص تاع الفارينه هذاك اللي بقالي. انا كنت حاسبه كاس يكفيني. شوفوا من بعد ما خلطت شفت بلي العجينه مازال تلصق في صبعيه، وما لازمش تقعد تلصق العجينه، خاصها تجي طريه بصح ما تلصقش. نص كاس هذا درت النص تاعو برك وسي بون. شفتها بلي هذيك هي العجينه، ما لازمش نزيدها. دونك نلمها كاع دوك نوريها لكم كيف خرجت ونحطها دو كوتي تريح 15 دقيقه، بزاف عليها في الصيف سورتو كتبلعيها مع الحمان وكلش. دونك جبت مقله هنايا تاني بعد ما كنت حميتها، درت فيها شويه زيت شويه مارغرين، قطعت فيها البصل. شوفوا البصل انا هنا قطعت 2 حبات صغار يكفوا ويوفوا. دونك 2 حبات صغار تاع بصل قطعتهم نديرهم فوق النار. نزيد نقطع هنا 2 حبات فلفل حلو، هذا ماشي حار. نقطعو تاني اون بتي مورسو ونزيدو على هذاك البصل باسكو انا عارفين بلي البصل والفلفل يدونا شويه وقت باش يطيبوا، وسورتو كي غادي نقصوا النار. شوفوا كي تزيدولو سا سير ريان، يحرق لكم الاخرين تاعكم باطل. دونك يفو ميو تنقصولو تغطوا ببلاع وتخلوه يدوب بعقله. ومن بعد نزيد نقطع تاني لي طوماط كيما راكم تشوفوا اون بتي مورسو ونزيدهم عليهم. هذا مكان بوسكي دي زيبيس راني حندير الملح والحرور، هذا مكان ما غاديش ندير حاجه واحده اخرى. من بعد ما يطيبوا دوك نوريهم لكم. شوفوا البصل تاعنا يذوب وكلش، راح نزيد عليه طون الويل. طون الويل حصرته وفرغته عليهم، نخلط مليح. نزيد قولوا لي نزيد زيتون كحل مقطع، ونزيد تاني فرomage فوندو. لا فارس كل واحد شي يدير، تبغي ديري دجاج، تبغي ديري تكتوكه وحدها، تبغي ديري فيونداشي نتيوما كان عندك في الدار. نجو لاباط تاعنا ديري شويه في البلان طرافاي شويه فرينه وبدا تحلي. شوفوا انا الخدمه تاعي كيفاه دايره، انا نحل عجينه ونقطعها دويرات نحطهم دو كوتي ونكمل كاع الخدمه تاع العجين تاعي. من بعد اللي نكملها عاد باش نبدا نعمر في لافارس. اوكي تبعوني هنا كيفاش نكمل ونتلاقاو باش نعمروا لافارس ان شاء الله ونحطهم في السني. فوالا لي في دوك هنا نبدا نعمر ونبلعهم نورمال على شكل هلاله ولا نص دائره. نبلع بيدي، انا جو بريفير نخدم هكا. كاين لاباري اللي تخدموا به بصح انا ما نبغيش هذيك الزياده، دونك نقطعها بالخدمه ما نخليهاش.
ونحطهم نستفهم في السني تاعي. بغيت هنا تاني نشرح لكم واحد الحاجه. شوفوا بالنسبه لهذاك الشيء اللي تدهنوا به من الفوق، كاين شيرات اللي يعيفوا ريحه البيض. دونك ما تدهنوش بالبيض، تدهنوا سواء بالحليب سواء بالماء. الا بغيتوها تكون طريه الحليب، الا بغيتوها تكون شويه كروستيونت الماء. انا دهنت بالبيض والماء باسكو بغيتها تجيني كروستيونت. ومن الفوق درت لي غران سيزام، تقدري ديري ساندويتش اللي عندك في الدار راكم عارفين. شوفوا من بعد ما نسدفوهم في السني تاعنا وندهنوهم، ندخلوهم للفوغ اللي يكون بريشوفي ا 180 دوغري 180 درجه. شعلوا من التحت ومن الفوق. وإلا الكوشه تاعكم تشعل غير من التحت ولا من الفوق نورمال، حمروهم من التحت، كي يطيبوا من التحت شعلوا عليهم من الفوق وهذا ما كان سيتو. دونك نحطوهم ان شاء الله يطيبوا، ومن بعد نتلاقاو باش نوريلكم لو ريزولطا فينال. هذا ما كان. فوالا الريزولطا فينال لي فيه هاو كيفاه خرج. حطيته لكم بطريقه بسيطه. لا دوغور تاعو ما شاء الله من الفوق. حليت لكم حبابه تشوفوها باللي من الداخل فارغه، ما فيها لا الباب لا والو. البنه ما نحكي لكمش عليها دروك، خصكم تجربوها وتردوا لي خبر وما تبخلوش عليا. ارسلوا لي روتور تاعكم في فيسبوك باه نشوف كي خرجت لكم. اوكي مانيش عارفه وين تنحط الفيديو هذه، من نقول لكم صحه فطوركم صحه سحوركم. نتلاقاو في فيديو واحده اخرى ان شاء الله. بيزو، تشاو تشاو.